ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كويسين. فضلا وليس امرا تعملوا لايك للفيديو. النهارده هنعمل مع بعض طريقه عمل المحشي. هتحضريه بسرعه الصاروخ. اول حاجه هنبدا اللي احنا نسلق الكرنبايه. عندنا حله فيها نصها ميه بتغلي. هنضيف معلقه صغيره من الكمون، معلقه صغيره من الملح. هنبدا نشيل الراس الكرنبايه بالنص، ونبدا اول ما الميه تغلي ننزل بالجنب اللي فيه راس الكرنباية لتحت، يغلي غلوة واحدة. هنبدأ اللي احنا نقلبها على الجنب التاني، ونبدأ نشيل كل ورقة كده بتتشال معانا بكل سهولة. بعد كده هبدأ اخده اشطفه تحت المية، وبعد كده هبدأ اللي انا اخد كل ورقة كده اقصها بالمقص او اقطعها بالسكينة، وابدأ اللي انا الفها كده واقطعها ل3 ورقات، وكل صف كده بقطعه كده زي ما انتوا شايفين. بحضر عندي الورق وبعمله كده صفوف علشان يكون معايا جاهز ويسهل عليا اللف. هبدأ بعد كده اللي انا احضر التسبيكة. عبارة عن بصلة تكون متوسطة متقطعة مكعبات، و10 فصوص من الثوم. في حلة كده هنزل ب2 معلقة كبيرة من الزيت، وانزل بالبصلة والثوم لحد ما تاخد لون ذهبي. هبدأ بعد كده انزل بكيلو من عصير الطماطم، والضربة بتاعته تكون نص ضربة علشان تكون معايا التسبيكة تكون تقيلة. بعد كده هسيبها على النار لحد ما تكون بالقوام اللي انتوا شايفينه ده. مش هضيف ليها اي بهارات ولا اي ملح. بعد كده هبدأ اجيب 4 كوبايات من الرز المغسول الابيض، وعندنا بصلة هنقطعها مكعبات صغيرة، عليها التوابل دي من كل حاجة معلقة صغيرة: ملح، زعتر، كمون، فلفل، كزبرة، بهارات فراخ، زنجبيل، قرفة. هنقلب ده كله كده مع بعضه. وعندنا نص معلقة من الشطة، وده اختياري. عندنا شدة من البقدونس وشدة من الشبت. هنقلب كده البصلة مع البهارات لحد ما تنزل ميتها، وبعد كده هبدأ اللي انا اقلب الخضرة كده مع الرز مع البهارات مع البصلة كده. بعد كده هنزل بالتسبيكة زي ما انتوا شايفين شكل كده الخلطة بتاعة المحشي. بعد كده هضيف نص كوب من الزيت واقلبه كويس مع الخلطة زي ما انتوا شايفين كده. طبعا انا مش بقدح على المحشي، انا بحط الزيت كده في الخلطة. بعد كده هبدأ اجيب حلة واحط فيها كده ورقة من اللي هي الخضرة بتاعة الكرنباية. هحطها كده في ارضية الحلة، وابدأ اخد كده ورقة ورقة، وابدأ اللي انا الفها كده زي ما انتوا شايفين. واحاول اللي انا ما هجيبش رز على المحشاية من بره زي ما انتوا شايفين كده. بحاول اللي انا انضف الورقة من اي رز زيادة. بحط الحشوة كده جوه المحشية والف كده، وبنفضها من اي رز. زي ما انتوا شايفين طريقة التشكيل سهلة وبسيطة. بعد ما خلصت كل كمية المحشي، بعد كده هضيف عقد المحشي. لو عندك شوربة هتحطي، ما عندكش شوربة هتحطي مية وتضيفي ليها معلقة 7 بهارات ومعلقة صغيرة من الملح. هبدأ اللي انا اضيف شوربة، انا كان عندي شوربة، وهبدأ اضيف عليها 3 معالق كبيرة من الزيت. هحرك كده الحلة علشان اهز كده الشوربة، والعقد بيكون لاخر محشاية، يبقى كده العقد بتاعه مظبوط. هبدأ بعد كده احط من الورق الاخضر كده على وش الحلة، وبعد كده اول لما هيغلي ويبدأ ان المية تقل من عليه او الشوربة كده، هبدأ اشيل الورق وابدأ اغطي عليه واسيبه، وهدي النار لمدة 3/4 ساعة او ساعة لحد ما يستوي معاكي. شايفين ما شاء الله شكل لمعة المحشي؟ ما شاء الله. شايفين شكل الطبق؟ ما شاء الله. هتعمليه وهيشرفك على سفرتك. شايفين ما شاء الله قد ايه المحشاية بتلمع ودايبة معايا ومن غير ما تقدحي عليه.